ابوه لا يشتريها، لان الشيخه مو هيوه ولا لعب. الشيخ عنده عبيد، عنده مقاطعات، يامر وينهى ويرحل ويسكن، وعنده سجون. هسه اغلبيتهم عنده 5 نفرات ومرته ما ضابطها. وعلى بيته ما مسيطر. هذا دم البزازين، اخر عيطات الموده بالتمسلت الذي لا نعرف ما جدوى حياتنا بدون فيديوهاته، شيخ علي. شيخ علي، اليوم ارد اصوبنك. اليوم انا مصوبنك هواية بصراحه، بس بدا يفيد بيك بصراحه. ما انا بعدني احس اكو ريحه شويه، ها. فرق بين الجامعة والمضيف. من الأهم؟ المضيف مدرسه. بس لحظة لحظة. طيب المجال جاي قاعد بالجامعه، جامعه. لا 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 لا، هاي ما أعبرها، هاي ما أعبرها. المضيف أهم من الجامعة؟ وضح لي إياها. هي اكيد. اي، وضح لي اياها فدوة. يعني هسه احكي لي ابنك نوعية خوش. التفاضل اللي انت على ها عيني، طبعا انا كشاب اذا اكو واحد ممكن يشحذ همتي و يعني يقنعني بالمقاومه، فاكيد هو جبار الماموري، رجال مقنع وصاحب حجه قويه، ويعني تباوع عليه كمية IQ بوجهه غريبة يا اخي، غريبه.